السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالكوريكسيون ديال ليكزامان ديال سيسيون نورمال 2019-2020 ديال هاد العام هذا ديال البروف نور الدين الخاص بالكونطابيليتي جينيرال الخاص بكلية الاقتصاد ابن زهر أكادير. هاد ليكزامان ديال سيكسيون دي او ليكزامان اللي هو سو فورم دو كي ام اللي فيه 20 كيسيون، 5 كيسيون اللي هما كيسيون دو كور و 15 كيسيون اللي بقات هما دي زيكزيرسيس، واحد ليكزيرسيس فيه البيلون وفيه الجورنال ولي فاكتور. دونك على بركة الله نبداو بأول كيسيون، نبداو بلي كيسيون دو كور هما الأولين، نشوفو الأجوبة ديالهم. دونك question numéro 1, selon le principe de la partie double, donc il y a le principe سميتو le principe de la partie double, واش deux comptes au plus sont mouvementés, le total débit est égal au total crédit, ou les deux comptes au moins sont mouvementés. الجواب الصحيح هو B ou C. donc هادو هما الأجوبة الصحيحة B et C. donc ها B وها C. هذا هما الأجوبة الصحيحة. هذا هي البارتي دوبل، يعني توتال دي بي كيساوي توتال كريدي و au moins deux comptes sont mouvementés. question numéro 2, le rabais. le rabais هو واحد الريدكسيون كوميرسيال كتعطيه l'entreprise. pourquoi A, une réduction commerciale accordée en fonction du chiffre d'affaires réalisé avec client. non, هذا كيتسمى ريستور، هو réduction commerciale accordée en fonction du chiffre d'affaires réalisé avec un client. une réduction commerciale accordée pour tenir compte d'un défaut de qualité de marchandise. oui هذه صحيحة. دونك هذا الجواب B راه صحيح، هذا هو لا غابي. comptabiliser lorsque il est sur la facture droit. non، الغابي ما كيتكونطابيليز الا كانت فاكتور دوا، بالعكس كيتكونطابيليزا الا كانت فاكتور افوار. دونك الجواب دي راه صحيح. دونك بي دي هما لي صحاح. نمشيو لكيسيون نيميرو 3. كيسيون نيميرو 3 بيناليتي امونت فيسكال و بينال اي بيان سور راه هي شارج نون كورونت، راه باينه. هادي الجواب هو سي، شارج نون كورونت. كيسيون سويفونت، كيسيون نيميرو 4. l'acquisition d'un matériel de transport à crédit sur 12 mois sans registre. donc كيفاش كنوريجيستر؟ كنديرو ماتيريال دو ترونسبور في الدي بي و فورنيسور ديموبيليزاسيون في الكريدي. علاش؟ حيت هو اكريدي وكثر من عام. لو كانت اكريدي اقل من عام غنديرو ديت سيغ اكيزيسيون ديموبيليزاسيون، بما انه كثر من عام غنديرو فورنيسور ديموبيليزاسيون. الجواب الصحيح هو بي. question numéro 5, le résultat d'une entreprise. le résultat d'une entreprise peut être تكون bénéfice, peut-être تكون perte. donc جواب A est le bénéfice réalisé pendant l'exercice comptable. non، هاد الريزلتا تقدر تكون bénéfice، تقدر تكون perte. est égal à la marge commerciale dégagée. non، la marge commerciale dégagée راه هذاك autre chose. il est la différence entre l'ensemble des produits et le total des charges. oui هذه صحيحة. هي الريزلتا هي البرودوي moins les charges et la somme des résultats courants et non courants. oui هذا هي الريزلتا avant impôt، هو جيت نشدو الريزلتا كورون زائد الريزلتا نون كورون. دونك دي صحيحة. دونك هادو هما الأجوبة الصحيحة بالنسبة لكيسيون دي كور. دابا نمشيو للكيسيون ديال الاكزرسيس. دونك عندنا واحد لو بيلون ها هو. دونك عطينا لو كابيتال، لا بنك سولد ديبيتور، ايتا سينيسيس، banque solde créditeur, frais de constitution, titre de participation, marchandises, caisse, résultat perte. يعني كتكون résultat perte يعني كتكون موان، يعني كنديرها كموا، خصك تدخل موا في الفينونسمون بيرمانون. موبيلي دو بيرو، ماتيريال انفورماتيك، فون كوميرسيال اي كليون. دونك هادشي اللي عندي. دابا نديرو لو بيلون. دونك لو بيلون عندي الكابيتال والامبران والريزلتا، ولكن الريزلتا غتدخل بموا حيت هي بيرت. لو كان قال لي ريزلتا بينيفيس غندخلها موجبه، خصها تدخل بناقص. دونك الكابيتال ou l'emprunt ou le résultat perte ou le financement permanent. هما le résultat financement permanent في الكابيتال 100,000 درهم، l'emprunt 100,000 درهم، والريزلتا راه بيرت تدخل بناقص 65,000. دونك اللي جمعنا الفينانسمون بيرمانون كنلقاو 415,000 درهم. دونك هادشي اللي عندي. دونك هادو دخلتهم غنكوشيهم. هذا دخل، دونك حتى هذا دخل، دونك هادي تكوشا، حتى هذا دخل. دابا نمشيو لكلاس جوج. كلاس جوج شنو فيه؟ فيه الفري دو كونستيتيسيون، fait titre de participation, fait mobilier de bureau و fait matériel informatique. دونك هادشي اللي كاين غنكتبوهم. تدخلوا عندنا فري دو كونستيتيسيون 45,000،
اوسي كاين فون كوميرسيال سيتو تا هو فون كوميرسيال تا هو داخل. دونك عندنا فري كونستيتيوسيون وفون كوميرسيال ها هما كتبتهم. موبيلي دو بيرو، ماتريال انفورماتيك اي تيتر دو بارتيسيباسيون، كل واحد لو مونطون ديالو ها هو هادشي اللي كاين. كنجمع التوتال ديالهم 355 الف. ابخي نمشيو لكلاس 3 لاكتيف سيركيلون. لاكتيف سيركيلون فيه مارشانديز وفيه لي كليون ها هما كتبتهم. ها مارشانديز ها كليون، مارشانديز كليون. ابخي كلاس 4 باسيف سيركيلون فيه فورنيسور وفيه ايتا سينيسيس. ها فورنيسور وايتا سينيسيس 58 الف. بالنسبه للتريزوري اكتيف فيه لا بنك سون ديبيتور وفيه لاكيس. لاكيس ما عندناش القيمه ديالو. ابخي لاكيس غنوريكم كيفاش تحسب 11000 درهم. دونك كنكتبوا لا بنك 37000 درهم ولكن كنخلوها خاويه. اوسي اخر كونت عندنا هو بنك سول كريديتور، دوك غيكون في الباسيف سيركيلون اللي هو 35000. دونك هو البنك سول كريديتور 35000 في الباسيف في التريزوري باسيف. دونك ابخي كيفاش كنجبد هاد لاكيس؟ هنا عندنا تلاحظوا بان لاكتيف كامل، يعني كنحسب التوتال ديال عفوا الباسيف كامل. عندنا الباسيف كامل، الباسيف جميع لي كونت اللي كاين في الباسيف عندنا لي مونطون ديالهم. يعني جمعت الباسيف عطيني 508,000، يعني نفس المونطون غادي يكون في لاكتيف 508,000. دونك نفس المونطون غادي يكون في لاكتيف باش يبان لكم هادشي مزيان. دونك نفس المونطون كنجيك كيفاش تجبد لاكيس. هاد لاكيس دابا ما عنديش نخبيها بحال اللي ما كايناش ياك. دونك سوبوزون ما درتهاش، انا خليتها خاويه ما كاينش لاكيس. دونك تنخلي القيمه ديالو خاويه. ولكن كنلاحظ بان الباسيف كامل. دونك كنجمع الباسيف ها هو فينونسمون بيرمانون 415,000 زائد 58,000 ديال الباسيف سيركيلو زائد 35,000 ديال تريزوري باسيف كيعطيني 508,000. نفس المونطون غادي تحط في لاكتيف. دونك باش نجبد لاكيس شنو كندير؟ كنشد هاد 508,000 ناقص هاد في اكتيف ايموبيليزي زائد الاكتيف سيركيلون زائد لا بنك اللي عندي. دونك يعطيني 11,000 درهم هي القيمه ديال لا بنك اللي كانت عندنا هي 11,000 درهم. دونك هنا جاوبنا نو. دونك غنمشيو نجاوبوا على الكيستيون في الكي سي ام ديال هنا. دونك عندك قال لك توتال دو لاكتيف ايموبيليزي. توتال ديال لاكتيف موبيليزي ها لقينا فيها 355,000. دونك غنكوشيو عليها هي 355,000. توتال ديال الفينونسمون بيرمانون. توتال ديال الفينونسمون بيرمانون لقينا فيه 415,000. ها هي نكوشيو عليها هي 415,000. توتال دو باسيف. توتال دو باسيف راه لقينا فيه 508,000. غنكوشيو عليها. المونطون ديال لاكيس لقينا فيها 11,000 درهم. ها هي نكوشيو عليها. دونك حنا جاوبنا على لي كيسيون ديال هاد البيلون. دابا غنمشيو لي زوبيراسيون ديال الجورنال. غنخدمو الجورنال يعني اوبيراسيون باغ اوبيراسيون. نبداو بالاوبيراسيون الاولى. au cours du mois de janvier 2018 l'entreprise Alpha a réalisé les opérations suivantes: retirer 2 000 dirhams de la caisse pour alimenter la banque. يعني غنديبيتي لا بنك وغنكريديتي لا كيس. هي لوبيراسيون. دونك كتلاحظوا هنا ديبيتيت لا بنك وكريديتيت لا كيس 20,000 20,000. لوبيراسيون الاولى. لوبيراسيون الثانيه ديال لو 5 1 بايمون باغ شيك دو لا تي في دو مونطون 7,000 درهم. يعني عندي لو تي في ايتا تي في دي في الدي بي ولا بنك في الكريدي 7,000 درهم حيت خلصنا لا بنك. ها هي ايتا تي في دي ولا بنك 7,000 درهم. لو 8 1 règlement reçu d'un client par virement bancaire montant 25,000 درهم. يعني واحد الكليان خلصنا باغ فيرمون بونكير، يعني لا بنك عدار في الدي بي ب 25,000 درهم والكليون في الكريدي ب 25,000 درهم. دونك هي لا بنك في الدي بي والكليون كيدير 25,000 درهم. لوبيراسيون سويفونت achat de fourniture de bureau 30,000 درهم réglé par chèque bancaire TVA 14%. دونك achat de fourniture de bureau هذا شارج. غنديرو كونت ديال achat de fourniture de bureau في الدي بي ب 30,000 درهم زائد ايطا تي في ريكوبيرابل سور شارج. كيفاش نحسب التي في؟ كنشدو هاد 30,000 درهم كنضربها في 14% كتعطيني 4,200. دونك او تي تي سي ريغليك باغ شيك بانكير. دونك لا بنك غادي يكون في الكريدي. ها هي لوبيراسيون كيدير. دونك اشا دو فورنيتور دو بيرو ب 30,000 درهم. كيفاش ايطا تي في ريكوبيرابل شارج كيفاش تحسب 4,200؟
شديت 30000 ضربتها في 14% عطاتني 4200. ولا بنك هو تي تي سي المجموع ديالهم 34200. لوبيراسيون سويفونت ديال لو 16 1 فونت دو مارشانديز او كليون عالي، مونطون بغيت اللي هو 50000 درهم، لا عفوا ايوه هي هذيك. فونت دو مارشانديز او كليون عالي، مونطون بغيت 50000 درهم، الريميز 5%، ريغلومون اكريديت تي في 20%. دونك ريغلومون اول حاجه ندير غنقاد لا فاكتور، هي لا فاكتور غتشوفوها. قال لك عندنا مونطون بغيت اللي هو 50000 درهم، هو قال لكم مونطون بغيت اللي هو مونطون بغيت اللي هو نقدر لكم راه نقص واحد لوبيراسيون لو 15 1 نرجع لو 15 1 ما درتهاش. اكيزيسيون دا موبيليو دو بيرو 45000 درهم، régler la moitié par chèque bancaire et le reste à crédit dans 3 mois. دونك بالنسبه لهاد لوبيراسيون ديال اكيزيسيون دا موبيلي دو بيرو، ديما ملي كيكون عندنا واحد لاكيزيسيون ديال واحد الايموبيليزاسيون، شي حاجه اللي كتكون في الكلاس جوج بحال كونستركسيون لوكال، ماتريال اوتياز، انستالاسيون تكنيك، ماتريال انفورماتيك، ماتريال ترونسبور، موبيلي دو بيرو، بحال هادشي ديما كنديبيتي الكونت ديالهم في الكلاس دو. يعني ملي كيقول لي اكيزيسيون دا موبيلي دو بيرو كنكتب موبيلي دو بيرو ديريكتومون في الدي بي، ولكن معاه شنو كيكون معاه؟ حيت هاد التي في اللي كتكون معاه ايتا تي في ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون، حيت راه هاد ايموبيلي دو بيرو راه ايموبيليزاسيون ياك. قال لك 45000 درهم، دونك والموين دو بايمون النص باغ شيك بونكير والنص اكريدي. دونك النص اكريدي كنشوفوا انه اقل من عام، الا كان اكثر من عام نديرو فورنيسور ديزيموبيليزاسيون، بما انه اقل من عام راه كنديرو ديت سيغ اكيزيسيون ديزيموبيليزاسيون. دونك ها هي لوبيراسيون كيفاش غتكون. كنديبيتي موبيلي دو بيرو ب 45000 درهم، ايتا تي في ريكوبيرابل سيغ ايموبيليزاسيون على الاساس هذا كلاس جوج. كيفاش كنشد 45000 درهم كنضربها في 20% كتعطيني 9000. دونك المونطون تي تي سي هو 45000 زائد 9000 اللي هو 54000. قال لك النص باغ شيك بونكير دونك لا بونك 25000 درهم، والنص اكريدي في اقل من عام غيتخلص 3 شهور. دونك كنديرو ديت سي اكيزيسيون ديزيموبيليزاسيون، ها هو المونطون 27000 درهم. ابخي كنمشيو لوبيراسيون اللي قلت لكم لا فاكتور ديالها اللي هي ديال لو 16 1 فونت دو مارشانديز او كليون عالي، مونطون بغيت 50000 درهم، الريميز 5%، ريغلومون اكريديت تي في 20%. دونك هذا فونت دو مارشانديز. دونك غندير اول حاجه لا فاكتور، هي لا فاكتور نوريها لكم، درتها هنا هي لا فاكتور. مونطون بغيت 50000 درهم، عندنا غير الروميز 5%، دونك غنشد 50000 درهم نضربها 5% تعطيني 2500 ناقص كيعطيني نيت كوميرسيال 47500، تي في كتزاد 20% 9500، ونيتا بيي اللي هو 57000 درهم المجموع ديالهم. بالنسبه لا كونطابيليزاسيون دونك عندنا فون دو مارشانديز غتكون في الكريدي 47500 مع ايتا تي في فاكتوري اللي حسبنا 9500. وبالنسبه اللي قال لك هذا الريغلومون كانت اكريدي، دونك غنديرو كليون بالنت ابيي تيكسي اللي هو 57000 درهم. دونك لوبيراسيون سويفونت ديال لو 21 ديال لو 18 1 achat مونطون بغيت 100000 درهم، الروميز 50%، غابي 10%، وريغلومون اكريديت تي في 20%. دونك اول حاجه نديرو لا فاكتور ديالها. دونك هي لا فاكتور ديالها. دونك عندنا مونطون بغيت 100000 درهم، الغابي 10000 درهم كيتحسب، تنشد 100000 درهم تنضربها في 10% كتعطيني 10000. ديما راه كنسبق الغابي هو الاول عاد الروميز، واخا هو عطى ليا في الروميز هو سبقوا لي الاول، ولكن انا كنسبق الغابي هو الاول. دونك 100000 درهم 10%، دونك كنقصوها كيعطيني 90000 درهم نيت كوميرسيال الاول، حيت عندي واحد الريدكسيون كوميرسيال اخرى. دونك 90000 درهم 5% كتعطيني 4500، تنقصها كيعطيني نيت كوميرسيال دو 85500. تي في هذه كنضربها في 20% كتعطيني 17100 باش تعطيني النيت ابي تي تي سي 102600. ونجيو كونطابيليزو لوبيراسيون اللي عندنا فيها اشا دو مارشانديز. اشا دو مارشانديز كيدخل بالنيت كوميرسيال الثاني، يعني ديرني نوت كوميرسيال بهاد 85500 نيت كوميرسيال الثاني ها هو اشا دو مارشانديز. ايتا تي في داكشي اللي حسبناه شارج، حيت اشا دو مارشانديز شارج 17100، وقال لك اكريدي يعني فورنيسور بالمونطون تي تي سي والنيت ابي 102600. لوبيراسيون سويفونت هي ديال لو 21 1 vente de marchandises au client 5000, montant brut 30 000 dirhams, remise 5%, le règlement moitié par chèque bancaire et le reste en espèces, la caisse.
le client bénéficie d'un escompte de règlement de 2%. غادي نقادو لا فاكتور ديال هاد لوبيراسيون ديال لو 21 دونك ها هي لا فاكتور ديالها. عندنا مونطون بريت 30%، دونك هنا ناقص. كنحسب الروميز هو الاول 5% كيعطيني 1500، كيتنقص كيعطيني النيت كوميرسيال 120500. كان اسكونت حيت عطيني اسكونت 2%. كنشد هادي كنضرب 2% تعطي 570. النيت فينونسي هو الفرق. من بعد التيفيا تنشد 27930 ضرب 20% تعطيني 5586، وكنجمع باش يعطيني النيت ا بيي. بالنسبه لا كونطابيليزاسيون هي هي دونك قال لك فون دو مارشانديز كريديتا ب 220500 بالنيت كوميرسيال. هي كنشدو النيت كوميرسيال. ايطا تيفيا كتدخل بالقيمه ديالها، ايطا تيفيا فاكتير حيت هذا البيع. من بعد الموين دو بايمون قال لي نص بلاكيس والنص بشيك بونكير، دونك كنشد هذا كنقسمو على جوج يعطيني 16758. ها النص بونك ونص كاس. او اونفا اسكونت اكوردي ها هو 570. اسكونت اكوردي 570. دونك هادي هي لونغيسترومون كونطابل ديال هاد لوبيراسيون. بقى لينا l'opération ديال le 24 envoie une facture avoir au client Ali restaurant de 5% sur les achats de 6-1. يعني كنرجعوا l'opération ديال le 16-1 ديال le 16-1. يعني كنشدو داك المونطون ديال لاشا ديالها le 16-1 ها هو 16-1. l'opération ديال المونطون ديال الفونت ديالها ها هو le 16-1. كنشدو هاد المونطون ديال الفونت هاد النت كوميرسيال هذا 47500، وكنضربو في داك الطو ديال الريستور اللي عطاني. المهم هكا كنديرو كنشدو داك المونطون ديال الفونت اللي دخلت به فونت دو مارشانديز في الجورنال هو النت كوميرسيال 47500، كنضربها 5% طو ديال الريستور كيعطيني القيمه ديال الريستور ولا لي 3 زير 2375. كنحسب عليه التيفيا، كنشد هادي كنضربها في 20% كتعطيني 4457، وكنحسب النت دي اديدوير حيت هادي فاكتور افواغ. النت اديدوير هو هاد لي 3 زير زائد هاد ايطا التيفيا كيعطيني 2850. بالنسبه لا كونطابيليزاسيون كنديبيتي 3 زير اكوردي سير فون دو مارشانديز حيت فاكتور افواغ، كنديبيتي اوسي ايطا التيفيا فاكتوري، وكنكريديتي كليون. لي 3 زير اكوردي سير فون دو مارشانديز كيدخل بالقيمه ديال لي 3 زير اللي حسبت هادي، والتيفيا بالقيمه ديال التيفيا، والكليون كيدخل بالنيت اديدوير ها هو 28500. دونك بقات ليا اخر اوبيراسيون اللي قال لك فيها reçu d'un virement du client علي pour solde du compte. يعني كليون علي خلصنا داكشي اللي كنتسالوه. دونك كيفاش كنعرف داكشي اللي كيتسالنا علي؟ دونك كنمشيو لوبيراسيون اللي فيها علي ها هي 16 واحد هذا 57500، هادشي اللي كنا كنتسالو في الاول. من بعد نقصنا ليه واحد، دونك كانت ها هو الكونت شيماتيك ديال الكليون ديبيتيت 57000 درهم. من بعد درنا واحد الفاكتور افواغ كريديتينا كليون ب 2850. دونك السولد اللي بقى هو السولد ديبيتور، داكشي هو اللي خلصنا. السولد اللي بقى نحسبو السولد هذا ناقص هذا يخرج ليا فيه 54150. 54150. دونك هذا هو السولد اللي غادي نديرو تما 54150. ها هي كتبناها 54150 54150. دونك سالينا هكا. بقى اخر كيسيون هو ديال عندي نحتاجو كيسيون ديال الكونت شيماتيك ديال لا بنك. الكونت شيماتيك ديال لا بنك يعني نتبعو غير لا بنك من الاول. اول حاجه خصنا نردو على البال هو ان هذا اكزيرسيس واحد، يعني اونتربريز نفسها. يعني اول حاجه عندي بيتي غندير في الدي بي هاد السولد انيسيال، السولد اللي كاين في البيرو، سولد ديبيتور غير 37000 درهم هو الاول خصني نكتب. ها هو كتبتو 37000 درهم، ها هو كتبتو هو الاول. ها هو ابخي كنتبع لي زوبيراسيون دو جورنال. اون فوا كبان لي شي بنك نديرو في دونك اول اوبيراسيون لا بنك في الدي بي ب 20000 درهم، ها هي كتبتها. ثاني اوبيراسيون لا بنك في الكريديت ب 7000 درهم،
حتى هي كتبتها. اوبيراسيون سويفونت لا بنك في الديبي ب 25000 درهم، ها هي كتبتها. اوبيراسيون سويفونت لا بنك في الكريدي 34200، ها هي كتبتها في الكريدي. اوبيراسيون سويفونت لا بنك في الكريدي ب 27000 درهم، ها هي كتبتها. لوبيراسيون سويفونت لا بنك في الديبي ب 16758، ها هي كتبتها هنا. اونفان اخر اوبيراسيون لا بنك في الديبي، ها هي 54150، ها هي كتبتها. ونحسب السولد، يعطيني سولد ديبيتور 84708، هذا هو السولد ديبيتور ديال لا بنك. ابخي من سالينا نبداو نجاوبو على لي كيستيون ديال الاكزامان. دونك اول كيستيون لوبيراسيون ديال لو 1 شنو عندنا فيها؟ راه ديجا درت لكم داكشي. الجواب الصحيح هو كيستيون رقم 10. الجواب الصحيح هو هذا دي، هذا هو الجواب الصحيح. في كيستيون في لوبيراسيون لو 1 ديبيتينا لا بنك ب 20000 درهم وكريديتينا لا كيس ب 20000 درهم. اوبيراسيون ديال 11 كيستيون 11 لوبيراسيون دو 5 لوبيراسيون دو 5 ديبيتينا لا كونت ديال ايتاتيفيا ديال 7000 درهم وكريديتينا لا كونت ديال لا بنك ب 7000 درهم. داكشي اللي درنا. دونك هذا هو الجواب الصحيح، راه كاين في التصحيح. لوبيراسيون كيستيون 12 كيستيون 12 لوبيراسيون دو 8 كيستيون 12 ديال لو 8 دونك كريديتينا لا كونت ديال الكليون ب 25000 درهم وديبيتينا لا كونت ديال لا بنك ب 25000 درهم. صحيحه. هادي ننسى غير قلبهم، ديبيتينا لا كونت ديال لا بنك وكريديتينا لا كونت ديال الكليون، راه هادي صحيحه غير قلب هو سميتو، راه صحيحه حتى هادي صحيحه. دونك بي ودي. لوبيراسيون ديال لو 13 ديال 13 ديال لو 12 درنا فيها اوكين ريبونس، حتى شي ريبونس ما صحيحه، حيت في لو 13 لوبيراسيون ديال لو 13 نرجع له لو 13 لو 12 عفوا لوبيراسيون ديال لو 12 لوبيراسيون ديال لو 12 درنا achat de fourniture de bureau ايتاتيفيا ريكوبيرابل او لا بنك. وكتلاحظوا بالنسبه لي ريبونس راه ما كاين حتى شي ريبونس صحيحه. كتلاحظوا achat de fourniture، ولكن هنا لي مونطون اللي داير خطا. لو مونطون خصو يكون 4200 ديال التيفيا، دونك اوكين ريبونس. كيسيون 14 كيسيون 14 الجواب الصحيح هو لوبيراسيون كان ديبيتي الموبيلي دو بيرو 44000 درهم ويتاتيفيا ريكوبيرابل سيغ ب 9000 درهم ودرنا ديت سيغ اكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون 27 ديت. قلنا عاود مره اخرى كان ديبيتيو الموبيلي دو بيرو 45000 درهم ايتاتيفيا ريكوبيرابل سيغ موبيليزاسيون 9000 درهم ولا بنك 27000 درهم وديت سيغ اكيزيسيون 27000 درهم. دونك الجواب الصحيح هو ا. هذا هو الجواب الصحيح هو ا. l'opération ديال لو 16 كيسيون 15 لو 16 قلنا كان ديبيتيو الكونت ديال كليون 57000 درهم وكان كريديتيو الفون دو مارشانديز 47500 والكونت ديال ايتاتيفيا فاكتور ب 9500. دونك الجواب الصحيح هو دي. هو الجواب الصحيح هو دي. كيسيون 16 اوبيراسيون ديال لو 18 لوبيراسيون ديال لو 18 قلنا كان ديبيتيو الكونت ديال achat دو مارشانديز 85500 ومعاها لو كونت ديال ايتاتيفيا ريكوبيرابل سور شارج 17100 وكان كريديتيو الكونت ديال الفورنيسور 102600. هادي صحيحه. كيسيون 17 كاين فيه لا ريبونس صحيحه عندنا يعني كان ديبيتيو الكونت ديال لا بنك او لا كيس و اسكونت اكوردي وكان كريديتيو الكونت ديال فون دو مارشانديز ايتاتيفيا فاكتوري. هنايا المونطون ديال اسكونت اكوردي اللي حسبنا هو 570 و المونطون ديال فون دو مارشانديز 120500 يعني راه حتى الجواب نيميرو سي هو صحيح. لوبيراسيون ديال لو 24 لو 24 كيسيون 18 لو 24 الجواب الصحيح هو هاد بي هي اللي درنا ديبيتينا الكونت ديال لي 3 زير ب 2375 ودرنا مع ايتاتيفيا فاكتوري ب 475 والكونت ديال الكليون ب 2850. كيسيون 19 لوبيراسيون الاخيره كريديتينا الكونت ديال الكليون 54150 وديبيتينا الكونت ديال لا بنك
كريديتينا الكونت او ديبيتينا لا كونت ديال لا بنك ب 54150. دونك هذه حيت الكليون غيكون في الكريدي و لا بنك في الديبي. لوبيراسيون الكيسيون الاخر ديال الكونت ديال لا بنك. الكونت ديال لا بنك لقينا في الكونت شيماتيك ديال لا بنك 84708. دونك الجواب الصحيح هو هاد بي. هذه هي جواب صحيح. نتمنى انكم استفدتوا من هاد الكوريكسيون. بالنسبه لي زيتيديون اللي عندهم بروف بومسكا وبروف ابريان ان شاء الله ندير لكم الكوريكسيون ديال لي اكزامان ديال الكونطابيلتي جينيرال ديال هاد لي بروف هادو.